Takviye Eğitim İlim ve Bilim Platformu YouTube kanalımızı ziyaret et. Abone ol, videoları beğen, paylaş. Eûzu billâhi mineşşeytânirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا رضيت بالله ربا اسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا رضيت بالله ربا إِسْلَامِ دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا رضيت بالله ربا وبالاسلام إِسْلَامِ دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. رضيت بالله ربا. اسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا عن ثوبان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من قال حين يمسي: رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا، وبي محمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Kâne hakkan Allah Teala ey yurdiye. Sevban radıyallâhu teala anhu efendimizden rivayet olunduğuna göre Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Her kim akşam olduğunda Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan Resul olarak Muhammed'den razı oldum. Salat ve selam onun üzerine olsun derse bu kimseden razı olması Allahü Teala üzerine bir hak olur.